مشيت على الطريق اللي الكل ساق فيها، خفت من الطريق التاني لأن خفت من شو حيقولوا. الفرق بين انك تنجح او تفشل انه بس تفشل بتكون تقبلت هزيمتك. بتكل عليهم يحددوا انا شو، بتكل عليهم يحددوا طريقي. بلش هلأ، بلش بعدين، بلش بس تكون جاهز، بلش مع خوف، بلش مع وجع، بلش مع شك، بلش انت وعم ترجف، بس بلش. بلش وما توقف، بلش من مطرح ما انت، بس ضروري تبلش. حيحكوا لو عجبتن او لا، البعيد والقريب حيحكي، ما في غير انت بتحدد شو بدك. بدك اياهم يحددوا انت شو؟ بدك هن يرسموا طريقك؟ يا بتختار الطريق يلي رسموا لك اياها، يا بتعيش مثل ما انت بدك. شو حيقولوا؟ حيقولوا كتير.